مشروع لافيستا في التجمع السادس، ايه رايك في الكلام ده؟ بص، لافيستا من الشركات اللي ما ينفعش نسال ايه راينا فيها، لان دايما انا بشوف ان اهم نقطتين موجودين عند العميل هو انت هتسلمني امتى، وكمان شكل الصيانه عندك عامله ازاي في المشروع فيما بعد. والحقيقه من ناحيه الانشاءات فلافيستا سابقه بشكل كبير جدا. احنا شفنا المشروع بتاع الباتيو هيلز اللي لسه كان بيلونش من فتره قريبه قوي. انت لو رحت السايت النهارده هتلاقي فيه حوالي 60 فدان بالكامل اتصبوا. 60 فدان في الفتره القصيره دي؟ بالظبط كده. كمان المشروع بتاعهم لافيستا سيتي اللي هو 900 فدان اللي في اول العاصمه الاداريه طلع في فتره صغيره جدا، وده مشروع 900 فدان بالكامل. كمان المشروع بتاع الباتيو تاون النهارده تقريبا شبه مبني نصه بالكامل، وفي فيلات كمان متقفله. لو جينا بقى الناحيه الثانيه للنقطه بتاعه الصيانه، انا ما شفتش اي حد بيشتكي خالص من لافيستا في نقطه الصيانه دي، على الرغم من ان الشركه عندها عدد مشاريع كبير جدا. ودايما الشركات اللي بيبقى عندها مشاريع كتيره بنشوف ان ممكن مشروع يفلت منهم، يكون فيه اهمال، يكون فيه صيانه بشكل سيء او حاجه. لكن على الرغم من ده انا ما شفتش اي حد بيشتكي تماما من الصيانه في مشاريع لافيستا بس اكيد المشروع ده هيبقى غالي جدا يا محمد. خالص. ودي اكتر ميزه في لافيستا، انه دايما بيقدم لك برودكت كاتيجوري ايه بتسعير ونظام سداد مناسبين جدا. اللونش الجديد ده كمان تحديدا ميزته ان تقريبا 90% ما كانش 100% من الوحدات بتبص على اللاندسكيب 2.5 فدان ووتر فيتشرز. طب انا مهتم اعرف تفاصيل واحجز يا محمد. لو كده كلمني ونستفيد مع بعض بسعر الطرح الاول.